واش عمرك سولتي راسك كيفاش كيتار كيتصنع؟ من بعد ما كتنشف الكيتار من الصباغه، الا كان فيها شي défaut كتعاود تصبغ عاوتاني كما كتشوف. شوفوا معايا. It's the first time for the detail. شالومي vlog في كل بلاصة، وكل بلاصة عندها قصة. دير like وفعل الجرس. يلا نبداو. اليوم جبتكم factory اللي كتصنعوا فيها الكيتارات. خليكم معايا في هذا ال vlog هذا وغتشوفوا كيفاش الكيتار كيتصنع. وهاد البلاصة هذه اللي جبتكم ليها هي فاش كيتصنعوا تقريبا 80% ديال الكيتارات اللي كيتصدروا للعالم، كيتصنعوا في هاد البلاصة هذه اللي كاين فيها دابا انا، اللي هي خويانغ. خويانغ اللي كاينه في غوانغدونغ province في الصين. خليكم معايا في هذا ال vlog هذا وغتشوفوا معايا كيفاش كيتصنع كيتار هنا في الشينوا. ودابا وصلنا لل factory ديالنا، غندخلوا وغنوريكم الكيتارات اللي عندهم هنا. من بعد غيجيو غيديونا للبلاصه فين كيتقادوا، يعني غنوريكم غير بحال هكا، نوريكم الكيتارات اللي عندهم في هذه البلاصة هذه. تقريبا دابا هاد القنت كاملة فيها warehouse ديالهم، فيها الكيتارات كاملين اللي كاملين، فيها الكابوات، فيها اي حاجة متعلقه بالكيتار. وكيتارات عندهم جميع انواع ديال الكيتارات تقريبا كما كتشوفوا معايا. هذه هي ال room الاولى، كتلقاو فيها كلشي بحال هكا، بزاف ديال الكيتارات بحال هكا، اي حاجة متعلقه بالكيتار كتلقاوها هنا. ودابا كنتسناو فيهم باش يجيو يديونا للبلاصه فاش كتصنعوا، يعني باش كتشوف بوحده بوحده شنو كيديروا تقريبا. وهاد اختنا اللي جات دابا عندنا باش نتسناو باش يعيطوا على الاخرين باش يديونا للبلاصه بالضبط فين كيتصنعوا الكيتارات، وغنوريكم بوحده بوحده. وهذه هي ال warehouse ديالهم، راه جايبانا اختنا هنا باش تورينا ال warehouse. ودابا غدينا البلاصة فين كيتقادوا الكيتارات وغنشوفوا. اوه راه كبيرة، راه كاينه من الجهة الاخرى اللي من لهيه ومن الجهة هذه اللي من هنا. هذه كاملة هي ال warehouse ديالهم. Hello، راه قلت لك فيها بزاف ديال اللعيبات تبارك الله وما شاء الله، الله يسخر ليهم. كيقادوا هاد اللعيبات الاكل اللي ولاش كيقول لي هاد الصغار هادو. وهنا فين كيدار l'emballage فاش كيتصيفط داكشي على برا. احنا غاديين معاها باش تورينا البلاصة فين كيتصنع كيطار ونشوفوا بوحده بوحده. Si si، شنو هو تبارك الله، شو الاداب، شو الاداب، ها القريبة الزوينة. اوه يا سلام. ودابا دخلنا للبلاصه اللي كيتصنعوا فيها القيطارات تقريبا اللي هي هذه. ودابا غنصور لكم بوحده بوحده كيفاش القيطار كيتصنع وكيفاش كيكمل وكيفاش كيدير ليه l'emballage. هنا كيبان لي العود ديالهم، وخليكم معايا في هذا ال vlog هذا غنشوفوا بوحده بوحده. واول حاجة كيجيبوا العود بحال هكا كيتقطع كيستفوه، يعني العود اللي كيتقاد منه القيطار هذا guitare électrique وال basse. كيجيبوا العود بحال هكا كيتقطع كما كتشوفوا، وثقيل راه كتلقى اصلا ال matériel باش كيخدموا زوين، يعني قيطارات اللي هربانين الصراحة، ال qualité high quality كما كتشوفوا. كيجيو هنا كيبقى يتصبغوا، وشحال من مرة كيتصبغ؟ كيتصبغ ثلاثة المرات، كيتصبغ وكيتحط وكيعاود يتصبغ وكيعاود يتحط وكيعاود يتصبغ عاوتاني، كتصبغ لمدة ديال ثلاثة المرات. هنا عندهم stock ديال العود في هذه البلاصة هذه كاملة كما قلت لكم، ديال ال electric guitar وديال ال bass هنا فين كاينين. وغنكمل لكم بمرحلة بمرحلة شنو كيديروا بالضبط. كما شفتوا اول مرحلة في كيتار كيتقطع العود، موراها كيصبغوه ثلاثة ديال المرات، يعني كيتصبغ كيبقى كيرتاح شوية كيعاودوا يصبغوه، كيرتاح كيعاودوا يصبغوه عاوتاني. ودابا حنا غاديين مع اختنا باش كتورينا بلاصة بلاصة، حيت قالت لي شي بلايص هنا ما عندناش الحق زعما نتمشاو فيهم، لا طرا لك شي لعبه ولا شي حاجة بحال هكا اللي فيهم ماكن كبار. من بعد كيطارات ما كيتصبغوا كيتحطوا في هذه البلاصة بحال هكا، وكيديروا لهم بحال الهواء من هنا باش ينشفوا. من بعد ما كتنشف الكيطار من الصباغه، الا كان فيها شي défaut كتعاود تصبغ عاوتاني كما كتشوفوا، يعني كيكون فيها شي défaut كتعاود تصبغ عاوتاني. داكشي علاش داير لهم هاد اللعيبات هنا، هادو كاملين تقريبا كيخرجوا لهم بحال داك البخار بارد باش ينشف الكيطار، باش الا بان فيه شي عيب كيعاودوه عاوتاني من الاول كما كتشوفوا. حنا غاديين مع هاد البنت هادي هي اللي كتورينا، ما عرفناش حتى سميتها الصراحة. What's your name؟ 就是我干妈给我取了一个名字叫夏洛特。夏洛特。 شارلوت. Charlotte。 شارلوت، okay شارلوت، okay go. حنا كنتمشاو معاهم قبيلة وما عرفتش حتى سميتها الصراحة. كاينين هاد الماكينات هادو فين كيقطعوا داك ال ukulélé، داك الجيتار الصغير اللي فيه اربعة الكوردات، كيتقطع في هاد الماكينة العود ديالو بحال هكا، كيجي كيتحط هنا عاوتاني وحده فوق وحده فوق وحده فوق وحده، تيجي بحال هكا. And this one؟ 就是那个尤克里里的琴颈，这个还没有加工。 Neck of the ukulele. هذا هو العنق ديال داك ال ukulélé الصغير، داك الراس الفوقاني اللي كيكون فيه من التحت بحال هكا، كيكون داير ومهزوز من الفوق. وهنا فين كيتقطع العود كما كتشوفوا معايا في هاد البلاصة هادي، هنا فين كيتقطع العود ديال القيطار كامل. في هاد الماكينة هادي فين كيتحط هاد اللعيبات ديال ال électrique، هاد العود هذا كيتحط بحال هكا باش يجيبوه direct، باش ما يخرجش فيه شي غلط. راه عنده بحال ال moule ديالو هنا. صافي وكيتطبع، كيبدا يتقبوا ليه ديك اللعيبات ديال الكوردات، صافي وكيتطبع فيها هادشي كامل كما كتشوفوا ديال les cases باش يجي داكشي كامل معبور كما كتشوفوا بحال هكا. وهذه هي الماكينة ديالو. ديك البلاصة اللي هي في الدخلة هذه هي فاش كينجروا العود باش ينقيوه كاملو. خونا قال لي راه غتخنق، قلت ليه غير يلاه. راه حيت تبدلات البنت اللي كانت معنا قبيلة، دابا جا خونا. هاد البلاصة هذه فين كيتنجر العود تقريبا. كما كتشوفوا معايا هاد البلاصة هادي فاش كيتنجر العود وكينقيوه تقريبا كاملة. كاين هاد الماكينات، كاين هاد الماكينة الاخرى هادي حتى هي. Quality by quality and different make it more make it smooth. هي صافي. هنا فاش كينجروه كيولي ملس. كاينين هاد الماكينة، كاينه الماكينة الاخرى اللي من لهيه، كاين هاد الماكينة هادي سي بلاتي ركبوا bavette، راه جاب لنا bavette على قبل الغبرة، ما درناهاش من يامات كوفيد الصراحة هاد ال bavette هادي. كورونا يامات كوفيد الصراحة. And this place for what? 这个是 هاد البلاصة هادي بان ليا فيها الماء، ما عرفتش ديالها الصراحة. كما كيبان لكم الماء كيكون نازل من هنا، ولكن ما عرفتش الصراحة علاش دايرين داك الماء. Make this smoothly too. Like they need to do three times for this. هذا تقريبا كينجروه ثلاثة المرات، فاش كيتنجر القيطار كيغسل بحال كيصوتو فيه بداك النفس، كيتغسل كيعاودو ينجروه، كيعاودو ينجروه ثلاثة المرات حتى هو، بحالو بحال الشكل ديال الصباغه. حتى الصباغه تقريبا تيصبغوه ثلاثة المرات، تيصبغوه كينشفوه، كيعاودو يصبغوه عاوتاني وينشفوه ويصبغوه عاوتاني كما كتشوفوا معايا دابا. It's the first time for the detail. دابا حنا غاديين مع خونا وكنشوفوا هادشي كامل بمرحلة بمرحلة تقريبا. 这是我们刚刚进来的。 كما كتشوفوا كاينين اللوان كاملين اللي بغيتو ديال القيطار. المهم نتوما كتعطيوه شنو بغيتي، هما كيقادوا لكم اي حاجة بغيتو، اي لون ديال القيطار بغيتو، اي شكل، اي design، انت كتصيفط ليه هو كيقاد ليه. يعني اصلا راه مصنع مختص غير في هادشي كامل. وقال لي خونا اول واحد غيصور les détails ديال كيفاش كيتصنع قيطار هنا في المصنع، حيت ما كيخليوكش الاغلبية باش ما تسرقش لهم ال design ديالهم ولا شي plan بحال هكا. هاد البلاصة هادي قال لي خونا هي فاش كيتشيكيو ال couleur، كيشوفوا ال couleur ديال القيطار واش هو اللي بغا ولا ماشي هو. الا ماشي هو كيعاود يصبغوه عاوتاني ولا كيديتيو عليه. صافي من بعد كيجيبوه لهنا كيعلقوا بحال هكا باش ينشف. من بعد تقريبا ما كيسالو من القيطار كامل وكيدخلوه لواحد ال room تقريبا، وهاد ال room هادي هي اللي هنا ما عندناش الحق ندخلوا ليها حيت سخونة بزاف بحال الشكل ديال الفران. فاش كيسالو القيطار كامل وكيدخلوه لديك ال room وكيخليوه، يعني على حسب المدة هما اللي كيخليوه، يقدر كيخليوه 8 سوايع 10 سوايع على حسب، عاد تتفتح ال room باش داك ال couleur يبقى شاد لديما باش ما يتبدلش. شوفوا معايا الطريقة بوحده بوحده، ولا وصلتي لهنا ما تنساش دير لي subscribe. وهذا ال content هذا اللي غنبدا لكم ان شاء الله اللي زوين ديال المعامل هنا في الصين والمصانع، اي مصنع مشيت ليه غنصور لكم كيفاش داك المنتوج تيتصنع حتى كتصيفط لبلادك انت باش يوصلها. وخليكم معايا في هذا ال vlog هذا، ما تنساش دير لي like و subscribe وشي comment زوين، وكمل معايا هذا ال vlog هذا. كما كتشوفوا هنا من بعد ما كيكمل هاد القيطار هاد الصغير اكليلي ولا شنو كيقولوا ليه، ها انتم اكليلي. دابا كتريقل في قيطار يعني كتساوي فيه. صافي هي سوات لكم قيطار. Oh good. Perfect. عرفتي تخيلوا باش تسمع مزيكا في البلاصة اللي كيصنعوا فيها قيطارات، يا سلام قسما بالله. صافي من بعد ما سالينا مصنع كامل جينا هاد البلاصة هادي كما كتشوفوا معايا، هادي ديال live streaming، يعني كيبقاو يلعبوا بقيطارات، اي قيطار قلتي لهم كيلعب به قدامك باش تشوف qualité ديالو قبل ما تقداه. شوفوا هاد القيطار كي داير كامل فيه داك بحال ال brillant. عرفتي هربان، عرفتي كيضرب فيه الضو، يا سلام. وبالنسبة لهاد ال room هادي، يعني فيها انت الا عندك design كتصيفطوا لهم كيقادوا لك design الجيتار ديالك، يعني كتصيفطوا لهم direct هما كيقادوا لك. وهاد ال room هادي كاملة فيها يعني كاع جيتارات ديال ال customer اللي بغاو. مثلا انت كتبغي جيتار كتصيفط لهم كما قلت لك، كيقادوا لك design كيحطوه في هاد ال room هادي. يعني هنا ماشي بالجمله، هذا ديال الواحد، يعني شي حاجة اللي unique كيقادوها لك انت بوحدك. بالنسبة لهذا المصنع هذا دابا اللي كنا فيه، هذا المصنع ديال الجيتارات، والداخل كما كتشوفوا الاكليلي ولا شنو كيقول لي، واش small guitar name اكليلي؟ Ukulele. اوكليلي، اليوكليلي. كاين عندهم اليوكليلي وال électrique. وكما كتعرفوا اللي بغى جيتارات بالجملة غيتواصل معايا وغنصيفط ليه ال name card ديال هاد ال factory هادي ويتواصل معاها direct. يعني فاش غيتواصل معاه غيقول لهم راه من طرفي وغيعطوه ثمن اللي زوين الصراحة بزاف. وهاد ال building كاملين هادو اللي هنا هما فاش ساكنين هاد الناس اللي خدامين في هاد المصنع هذا. وكل مرة كما قلت لكم غنبقى نجيبكم المصنع وغندير لكم فيه فيديو وشنو كيتصنع فيه، ومن الاول حتى الاخر كيفاش كيتصنع اي حاجة وكيفاش كتوصلك لبلادك. ولا عجبكم هذا النوع ديال الفلوغات ما تنساش تقولها لي في commentaire، وخلي لي subscribe الا باقي ما درتيهاش. تهلاو، نشوفكم في vlog الجاي. شالومي vlog. في كل بلاصة وكل بلاصة عندها قصة. دير like وفعل الجرس.